اول حاجه كنبداو بالبصله كنشحروها مع بالقليل من الزيت النباتيه. عندنا هنا بصله مفرومه. عندي في المقادير جزر مبشور، عندي قرعه خضراء مبشوره حتى هي، عندي الشعريه الصينيه نص باكيه مفزقه ومقطعه، عندي كروفيت واحد الكميه على حسب شحال عندكم، سيبيا، عندي الفطر الاسود، سكينجبير واحد القطعه محكوكه، وعندي صلصه السمك وصلصه الصوجه. هادو هما اللي عندي في المقادير. والبصله اللي شحرت قدامكم ضروري خاصها تشحر مزيان حتى كتدبل. عاد كنزيدوا عليها باقي المقادير. هانتوما كتشوفوا تحمرات شويه، كنزيد عليها السيبيا، كنبقى نزيد شويه بشويه. هذه المقادير اللي عندي اللي كيشد شويه الطياب. هاهي السيبيا راه مقطعه بشكل طولي، مغسوله بطبيعه الحال ومنقيه. نشحرها شويه، راه هي من دغيا كطيب، ماشي مقاصحاش بحال الكالامار، نشحرها غير شويه. ونزيد عليها باقي المقادير. لا تشحر غير واحد شويه، وغادي نزيد عليها الجزر والخضر اللي عندي عاد ومن بعد غادي نزيد عليها الفلفل الاسود. المهم هاد الشوربه راه دغيا كتوجد، كتاخدش وقت طويل، غير بين ما يتشحر هذا شويه ونزيد عليه الخضر صافي نمرق وها هي واجده. من بعد غادي نزيد من بعد ما تشحر غير شويه واحد 2 دقائق، كنزيد هذا الخضر اللي عندي. نحاول انني نشحر كلشي باش العناصر كامله كتنسجم، كتدخل السمك في الخضره مع الخضره، كتلذذ، كتعطينا واحد المذاق زوين. من بعد واحد شويه وصافي. ونزيد عاوتاني لي شامبينيون اللي عندي. دابا غادي نزيد هذا، عندي طريف ديال سكينجبير محكوك طري، خليها غير شويه طيح صافي. وغادي نزيد الفطر الاسود، الفطر الاسود فزق ومقطع. نزيد الكروفيت حتى هو مغسول، منقي ومغسول الكميه اللي عندكم. ماشي غيتشحر.
كيتشحروا غير واحد 2 دقائق صافي، وغادي نمرق عليهم صافي ونخليهم يطيب غير يغلى هي واحد 2 غليات مزيان صافي. وكنطفي عليها، كنزيد في الاخير كتبقى لي غير الشعريه الثانيه اللي مفزقه وقطعتها، وكندير الصلصه ديال الصوجه وصلصه ديال السمك بجوج. الملح ما كنديرهاش، حتى اللي بغاها كيديرها، لان عندي لي صوص مالحين وعندي مرق ديال السمك عندي شويه مالح. شحر شويه، تعرفوا القمرون دغيا كيطيب، السيبيه حتى هي كطيب دغيا. غنخلي ليهم الوقت باش غادي يطيبوا في المرق. غادي نجيب هذا مرق ديال السمك، كان عندي الراس ديال السمك ودرته في الماء مع واحد الجزره مع واحد ورقه سيدنا موسى، ودرتهم كيطاب واحتفظت به. دابا غادي نمرق به صافي، وغادي نخلي كلشي كيطيب. انا نزيد شويه ديال الماء، انا بان لي هادشي كتير على المرق اللي عندي، نزيد شويه الماء ونخليه يطيب. غنزيد الماء الكافي صافي، وغنخليها طيب غير كتهز الغليه 2 مرات، كتغلى مزيان. كيبان لينا راه كلشي طاب، هنا كلشي راه كيطيب بسرعه. في الاخير غادي نزيد الشعريه الثانيه والصلصات، وغادي نسد عليها ونخليها طيب شويه. نزيد شويه ديال شويه صافي، قريبه شويه طيب. غادي نخليها تزيد شويه صافي وعاد نكمل معكم صافي. دابا غادي نزيد الشعريه الثانيه، عندي باكيه درت النص ديالها، ما بغيتش ندير بزاف الشعريه باش ناكلوا السمك باش ناكلوا معجنات صافي. غادي نزيد الصلصه ديال السمك، نزيد تقريبا واحد المعلقه كبيره عامره. صلصه ديال الصوجه خفيفه، غنخليها غير تزيد واحد الغليه، هي تغلي شويه صافي ونطفي عليها. كتجي اللون ديالها بحال هكذا، ماشي البني، لان عندنا هاد لي صوص هما اللي كيديروا هاد اللون. هاد لي صوص كيعطي واحد المذاق زوين صافي. غتزيد غير شويه، غير واحد الغليه ونحيدها صافي، وتشوفوا الشكل النهائي ديالها. الشوربه اللي وجدت معكم ها هي، مذاق زوين، رائحه زوينه، الشكل حتى هو زوين، غنيه وصحيه ومفيده. غادي تجربوها ان شاء الله، باش بالقدر اللي عندكم ديال السمك ممكن تجربوها، ماشي بالضروري يكون عندكم كتير او لا قليل. وشهيه طيبه، ونتمنى من الله ان الفيديو يعجبكم ويكون خفيفه على قلوبكم، وتجربوها وتاكلوها بالصحه والعافيه. الى عجبكم الفيديو ما تنساوناش من جيم، البارطاج، اللي ما مشاركش يشترك، وما تنساوش دقوا او ضغطوا على زر الجرس باش توصلكم جميع الفيديوهات. ورمضان مبارك كريم بالصحه والعافيه والمزيد من الاجر والثواب. واللهم اجعلنا من العتقاء من هذا الشهر الكريم ومن الرحماء المرحومين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فرجة ممتعة، إلى فيديو قادم إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.